هذا كيجي idéal pour les styles اللي كيكونوا minimalistes، وكنخدموا les portes ديال الكوزينة كاملين ب le blanc. كنديروا هاد ال motif هذا اللي فيه هاد les ramages في ال noir. كاين même هاد ال motif هذا اللي فيه ال doré و l'argenté، فيه les deux couleurs. هذا حتى هو كيجي زوين بزاف مع les styles rustiques، soit ب les portes اللي فيهم les moulures ولا les portes simples des couleurs claires. كنخدموا بهذا الموديل هذا. شوفوا معايا هذا الموديل هذا les ramages اللي فيه كيف كتشوفوا هنايا العروقه foncé شوية على الاخرين. كنديرو ملي كنبغيو نخرجوا le thème من le plan de travail، كتكون la cuisine كاملة unie، اللون ديالها يعني clair بزاف، وكنديرو معاهم هاد le plan de travail. في les accessoires كنخدموهم بال doré باش يعطيو rappel هاد les ramages اللي هنا. هذا le noir simple اللي فيه les ramages في البيض، كيجي noir و blanc زوين بزاف، surtout ملي كنخدمو ب l'électroménager في ال noir، soit الثلاجه، les machines اللي كيبقاو باينين، كيجي معاهم زوين هاد le plan de travail. وهذا c'est l'indispensable كالاكاتا اللي فيها les ramages gris. هذا كيجي مع l'électroménager ملي كنديروهم inox، و les portes bien sûr في des couleurs claires ولا حتى les foncées كيجي معاهم زوين. Alors خليو لينا في les commentaires ديال هاد la vidéo اي question، اي استفسار عندكم، ولا اتصلوا بالرقم اللي غيطلع في الاخر ديال الفيديو الا بغيتو تعرفوا شي حاجة de plus. اللهم يسر.